السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في هذا المقطع اللي باش نحكي فيه على خطأ شائع عند مرور بعض المترشحين مفترق في علامة فسح مجال، وقت اللي يؤمر الممتحن أو المدرب متاعو في حصص التكوين باش يدور على اليمين. لما باش ندورو على اليمين واحنا عندنا plaque فسح مجال وفما سيارة جاية من هذا الاتجاه، إما أنها باش تدور على اليمين السيارة هذه أو أنها ماشية طول. بعض المترشحين كي يشوف السيارة جاية من هنا ودار على اليمين يقف، هذا غلط، لأنه وقتاش نفسحو المجال لليمين واليسار؟ إذا كان ماشيين طول، كان لو ماشيين طول نفسحو لليمين ولليسار، أو أن دايرين لليسار كذلك نفسحو لليمين ولليسار. لكن باش نجيو ندورو على اليمين ما عندناش حتى مشكل، هنا ندورو وكي نكونو حرقنا أولوية ولا شيء. هنا نعبرو عليه في قانون طرقات، العربة هذه والعربة هذه يمران في نفس الوقت، يعني في نفس التوقيت. هذا هو، إن شاء الله نتقابلوا في فايدة جديدة وفيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله.